بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم وجبه حلوه قوي قوي. هعمل معاكم الفراخ المشويه اللي انتوا شايفينها دي، بجد حلوه قوي. احنا شويناها في البيت، وعملت رز اصفر معاها، وعملت كمان معاها سلطه طحينه وسلطه خضراء، عشان نحس كده ان احنا جايبين وجبه حلوه كده، فراخ مشويه من بره بالرز بالسلطه بتاعتها بالعيش بقى بكل حاجه. دي سلطه طحينه انا عملتها، سلطه طحينه، ودي السلطه الخضراء. الرز الاصفر ده انا عملته برز مصري عادي خالص، مش شرط يعني رز بسمتي. والفرخه دي زي ما انتم شايفين شكلها وطعمها وريحتها تحفه، بجد حلوه قوي قوي. بصوا اللون بتاعها عامل ازاي. انا شويها في الفرن على فكره، مش على الفحم خالص، تقدري تشويها على الفحم لو حابه، بس انا اللون اللي انتم شايفينه ده انا شويها والله في الفرن. هتشوفوها معايا دلوقتي جوه الفيديو. بجد تحفه، يعني حاجه حلوه قوي. الرز والفراخ وكل حاجه حلوه. الوجبه دي بتبقى غاليه دلوقتي، سعرها بقى عالي قوي لما بنجيبها من بره، وهي برضو في البيت مكلفة بس مش نص التكلفة بتاعت بره والله. وكمان الطعم والنظافة وكل حاجة حلوة قوي. لو حابين بقى تشوفوا احنا هنعمل الفيديو بتاعنا النهاردة ازاي، ما تنسوش تعملوا لي متابعة عشان يوصل لكل جديد احنا بنعمله، والكومنت كده الحلو عشان يشجعنا نعمل الأحسن والأحسن، واللايك طبعا عشان اللايك مهم جدا للفيديو. هقولك بقى على التسوية، وهقولك على اللون، وهقولك على كل حاجة، وهقولك لو مش عايزة تشويها جوه الفرن ممكن تشويها على الفحم تعملي ايه برضو. هقولك على كل حاجه مع بعض كده دلوقتي ان شاء الله جوه الفيديو. بس لازم تجربيها لان التتبيله هتبقى حلوه قوي، هتعجبك. وزي ما انتم شايفين لون الفراخ من جوه، الفراخ دايبه بجد والله. حاجه يعني مش عايزه اقولك حلوه قد ايه. بجد يعني نفسي تدوقوها من ان هي حاجه حلوه، بجد تحفه يعني. بصوا اللحم دايب بتاعها، حاجه حلوه قوي قوي والله. تعالوا بقى يلا نشوف عملنا الفراخ بتاعتنا دي النهارده ازاي. عندي فرخه دي حوالي 2 كيلو، غسلتها كويس قوي وصفيتها من الميه. ممكن تبقى كيلو ونص زي ما تحبي، 2 كيلو، 2 كيلو وربع، مش اكتر من كده يعني، عشان ما تاخدش وقت معاكي جوه الفرن اكتر. وهنيجي بقى كده من ظهر الفرخه ونقسمها نصين. انا بفضل ان انا اعملها في البيت، لان بصراحه لما بتخلي الراجل بتاع الفراخ يقطع لك الفرخه بحس ان هي بتتبهدل. انما لا، في البيت كده احنا لما نقطعها هنقدر ان شاء الله ان هي تتظبط في ايدينا. انا قطعتها كده زي ما انتم شايفين اهوت، بمنتهى السهوله، ما فيهاش اي حاجه، من عند السلسله بتاعه الظهر كده. وبعدين انا هشيل الرقبه. طبعا لازم المقص بتاعك يبقى حامي كده عشان يساعدك. وبعدين هنحاول ان احنا نكسرها كده نصين بالسكينه بقى كده من النص بالظبط، من عند الصدر طبعا. ونفتح كده بالراحه زي ما انتم شايفين اهي. مفيش اي بهدله في الفرخه ولا في اي حاجه، ومفيش اسهل من كده والله. من النص بالظبط كده عشان نقسم الفرخه ويبقى شكلها حلو كده زي ما انتم شايفين. خلصنا كده قسمنا الفرخه بتاعتنا. بعدين بقى هنجيب السكينه ونعمل فيها قطعات كده كبيره، مش فتحات صغيره. لا، انا عايزه السكينه توصل معاكي لحد الاخر زي ما انت شايفه كده. ليه بقى؟ دي هتدي شكل حلو كده. بصوا انا بنزل بالسكينه لغايه تحت ازاي. هتدي شكل حلو قوي للفرخه بعد ما تستوى. وكمان هتساعد معاكي على التسويه، وهتساعد ان الفرخه تشرب من التتبيله. مش تنغسها كده بس بالسكينه وخلاص، لا، انا عايزه القطعه بتاعه الفرخه توصل لحد الاخر. تمام، حلو قوي كده. وهعمل نفس الحكايه برضو في الظهر بتاع الفرخه. ما تقلقيش يعني تقولي دي 2 كيلو، او دي بالظبط كانت 2 كيلو 300 جرام تقريبا. ما تقلقيش خالص يعني، ما تقولش مش هتستوى. انا بسمع الناس تقول لا الفرخه اقل من كيلو ونص مش بتستوى. لا، ما تقلقيش خالص والله. انتوا شفتوا معايا في اول الفيديو شكلها والتسويه بتاعتها وكل حاجه. بجد احلى فراخ مشويه ممكن تعمليها والله في البيت. امشي بس كده معايا على الخطوات عشان ان شاء الله تطلع لك نتيجه كويسه وتاكليها بالف هنا وشفا. خلصنا كده الفرخه بتاعتنا، قطعناها بقى كلها كده. تمام، تعالوا بقى نجهز التتبيله. في بولة بقى كده هنحط معايا كوباية كبيرة عصير مية بصل على طماطم. ازاي انا عملته؟ ضربت بصل في الكبة، حوالي بصلتين او 3، وعليهم طماطمتين برضو او 3 في الكبة، وبعدين حطيتهم في مصفى سلك كده زي ما انتم شايفين. وخدت المية بتاعتهم من غير ملح ومن غير اي حاجة. طبعا التفل بقى بتاع المية والبصل بتاع الطماطم والبصل مش هنرميها. بنرش عليها شوية ملح كده وبنشيلها بقى لتتبيلات الفراخ بعد كده. هنحط بقى ربع كوباية ليمون
عصير ليمون، وربع كوبايه زيت، كوبايه صغيره كده زي ما انتم شايفين، وربع كوبايه خل. الخل هنا بقى هيساعد الفراخ بتاعتك ان هي تطرى كده وتستوى وتبقى حلوه قوي، ما تاخدش وقت معاكي يعني. التتبيله بقى هتبقى معلقه كبيره زعتر، ده زعتر محوج لو موجود عندك، معلقه كبيره توم بودره، ومعلقه كبيره بصل بودره، ومعلقه كبيره كزبره ناشفه، ومعلقه كبيره ملح، دول بالمعلقه الكبيره. المعلقه الصغيره هحط منها معلقه سكر، ومعلقه شطه، ومعلقه كبابه صين. سكر وشطه وكبابه صيني دول بس بالمعلقه الصغيره. هحط بقى كل البهارات الحلوه بتاعتنا دي. زي ما قلت لك، لو عندك زعتر محوج حلو قوي، ما عندكيش خلاص تمام مفيش مشاكل، اللي موجود عندك هيبقى حلو ان شاء الله. هنقلب بقى هنا كده كويس قوي بقى التتبيله بتاعتنا. بصوا التتبيله بقى سهله ازاي، ولا في اي حاجه. انا بصراحه ما بحبش يعني الصلصه والكاتشب والحاجات اللي هي فيها المواد الحافظه دي اللي بتدي لون حلو للفراخ، انا ما بحبهاش. حتى لو هنتعب شويه يعني ونتعب نفسنا شويه، بس بتبقى افضل يعني في ان احنا نعصر ميه بصل والحاجات دي. في ناس بتستسهل وهتحط الكاتشب ومع شويه بهارات وخلاص كده تمام، بس لا بجد دي كده احسن. حطيت بقى الفرخه بتاعتي هنا في صينيه، وهحط عليها بقى التتبيله بتاعتنا. شايفين شكلها حلو ازاي، وريحتها بقى مش عايزه اقولك كانت تحفه بجد. دي لما تجربيها يعني بعد كده اي وقت تعوزي تاكلي فراخ مشويه، مش هتاكليها من بره ومش هتعمليها غير بالطريقه دي. لان انا بجد والله العظيم انا بعملها دي يعني من سنين، لما احب اكل فراخ مشويه كده في البيت اعملها بالتتبيله دي. خلاص حطينا بقى التتبيله على الفرخه كده وحطيناها في صينيه. بصوا غرقانه كده الفرخه جوه التتبيله ازاي. يفضل وانا بالنسبه لي هعمل كده ان انت تسيبيها ليله كامله. خدي كده بقى بصي من التتبيله وشربي كل الفرخه بقى، الفتحات اللي احنا عملناها تشرب بقى كده من التتبيله حلوه قوي دي. وزي ما قلت لكم بعد ما هنشربها كده بالتتبيله كل حاجه، انا هسيبها ليله كامله في التلاجة. لو انت ما عندكيش وقت يبقى اقل حاجه 6 ساعات، بس هو يفضل يعني اعمليها من بالليل وسويها تاني يوم الصبح، هي مش تاخد معاكي وقت خالص. انا هقولك على التسويه كمان دلوقتي. هندخلها بقى التلاجة طبعا بعد ما بنغطيها كويس، وطلعها بقى تاني يوم. شايفين بقى اتغيرت ازاي، شكلها اتغير ازاي كده زي ما انتم شايفين اهوت. شربت بقى من التتبيله، وعايزه اقول لك بقيت حاجه وهم يعني. هي مش محتاجه اصلا ان انا ارش عليها تاني، بس انا بحب ازود برضو كده شويه. بصوا الفتحات تحسوا ان هي ايه، اتشققت اكتر يعني. والفرخه بقى مش عايزه اقول لك بقى الريحه عامله ازاي هنا، تحفه. تمام كده. كده زي ما قلت لكم دي بقى لها 12 ساعه تقريبا، ليله كامله في التلاجة. هسويها ازاي، هغطيها بقى بورق الفويل في نفس الصينيه زي ما هي. لو انت مش حابه التتبيله، لو حابه يعني تشيليها من التتبيله ممكن تشيليها من التتبيله وتحطيها في صينيه تانية وتدخليها الفرن. تحطي معاها بس معلقتين او 3 وتدخليها في الفرن. بس انا بالنسبه لي بحب اسويها بالتتبيله بتاعتها. فانا هعمل ايه، سبتها بالتتبيله كده زي ما انتم شايفين، وقفلت عليها كويس بورق الفويل، وهحطها في الرف الاولاني بتاع الفرن. قد ايه يعني طبعا الفرخه بتاعتنا حجمها كبير، فبالنسبه لي ممكن اسيبها من نص ساعه. ممكن حلو قوي نص ساعه كده، وبعدين اشيل بقى من عليها الورق واسيبها برضو تحت كمان ربع ساعه مثلا، التتبيله تقل شويه، وبعدين اطلعها فوق حوالي بقى نص ساعه كمان على الشبكه في نص الفرن. لو انت شلتيها من التتبيله يبقى تحت نص ساعه وفوق نص ساعه بس كده. ودلوقتي بقى هنجهز الرز اللي انتوا شفتوه معانا. حطيت شويه كده من الزيت، ومعلقتين كده سمنه او زبده اللي موجود عندك، ممكن تشتغلي بالزيت بس لو حابه. وبعدين هحط بقى معلقتين بهار فراخ، معلقه توم بودره، ومعلقه بصل بودره، معلقه صغيره بتاعه الشاي، ومعايا يعني نص معلقه من الفلفل الاسود، وكم فص حبهان، وورق لورا، وقرفه. القرفه الخشب دي بتدي ريحه حلوه قوي، وطبعا الملح. وهنقلب بقى ونحمص البهارات بتاعتنا بقى، الريحه حلوه قوي قوي هنا. وهنزل بقى بالرز بتاعنا، وهنحمصه بقى كده ونقلبه شويه مع البهارات الحلوه اللي احنا حطيناها دي. الخطوه دي مهمه قوي. تمام. وبعدين هنحط بقى معيار الميه بتاعه، ونقلبه بقى طبعا كويس، ونظبط بقى الملح بتاعك. طبعا دوقي الرز وشوفي الملح بتاعك تمام. وخلاص كده الرز بتاعنا يعتبر جهز. هنوطي بقى عليه النار ونسيبه يستوي.
وهنا كل حاجه بقى استوت معانا وطلعت زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. شايفين الفراخ حلوه ازاي؟ زي ما قلت لك بقى على التسويه، لو انتي شلتي التتبيله هتسيبيها نص ساعه بس تحت ونص ساعه فوق في نص الفرن من غير شوايه. لو انتي سبتيها زي بالتتبيله سيبيها تحت ساعه الا ربع مثلا، وممكن كمان فوق نص ساعه عبال ما تشرب معاكي التتبيله على نار عاليه. طبعا كل اللي احنا بنقوله دوت والله العظيم من غير شوايه هتاخد اللون التحفه اللي انتوا شايفينه دوت. اتمنى بقى الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم. انا بالنسبه لي عجبني قوي بجد والله العظيم، حلوه قوي قوي. هتجربي الفراخ دي هتدعي لي، تحفه بجد يعني. يا ريت بقى لو عجبكم ما تنسوش الاشتراك في القناه والمتابعه واللايك طبعا والتعليق الحلو منكم، يا اغلى واحسن واطيب وكل حاجه اخوات ليا في الدنيا. دايما بتكبروا بخاطري، ربنا يكبر بخاطركم يعني. بس اتمنى بقى الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم، ما كنتش ضيفه تقيله عليكم، ويكون الفيديو كده فيه حتى لو فكره او معلومه جديده. وشكرا ليكم.